السبب علاش. وغير واحد القضية بعدا خصكم تنتبهوا لها مزيان، وانا كندعو العالم، والله انا كندعو العالم وكندعو المنظمات وكندعو اي واحد خصو ينظر على المسالة هذه. كيفاش كنشوفوا في رمضان الدروس الحسنيه الرمضانية، وانا في نفس الفترة في رمضان نفسه وفي نفس الوقت كيدخلوا فيا القنينه. والله عار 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 اخوتي، عار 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 اخوتي عار، والله الا عار بالله، عار في نفس اليوم في نفس رمضان دروس الحسنيه عبر الاقمار الاصطناعيه وعبر القنوات المغربية، وانا كيدخلوا فيا القرعة في الزبالة. ماشي عار اصاحبي، والله الا عار اخوتي المغاربة، عار اخوتي. والله الا غير سمحوا لي بالله، غير سمحوا لي بزاف على هذه، غير الغيرة على المغربية ديالي، وغير على هذه هي اللي جعلني ننفجر هكذا. لان الانسان اذا وزن هذا العمل بهذا العمل اين يرى نفسه؟ اخوتي المغاربة الله يجازيكم بخير، راه التاريخ غادي يقرا علينا، راه التاريخ كله غيقرا علينا، راه ولادنا والاحفاد والحفاده ديالنا غادي يقراو علينا. شنو غيقراو علينا؟ غيقراو علينا اننا كنا كنصور كنعملوا دروس حسنيه رمضانيه ومعها التعذيب في تمارة، يدخلون القرع ويضربون المسلم على قضيبه ليقطعوا سلالة الإسلام. مش هذا عار؟ والله عار بالله.